الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالكم سهيل فلوكس مدريد. مرحبا بكم في فيديو اخر. كما قريتوا اليوم في ال titre ديال العنوان ديالنا تاع الفيديو، غادي نهضروا على كيفاش تقدر يكون عندك PC gaming بثمن اللي هو رخيص بزاف بزاف. فيكم في الدار عنده هذا ال plan هذا وما عارفوش. ولكن قبل ما نبداو الفيديو ما تنساش دير j'aime و commentaire، j'aime و commentaire عاد نبداو الفيديو. راه ما تخسر والو الاخوان الى دعمتونا بال j'aime ديالكم و les commentaires. المهم ندخلوا في صلب الموضوع. اخوان، اليوم غادي نوريكم كيفاش يقدر يكون عندكم في الدار PC gaming. ماشي بالضروري الالعاب، تقدروا ديروا المونتاج، الافلام القصيرة، تقدروا الخدمه، يعني كل واحد حر. شحال من واحد دابا كتقولوا علاش ما عندكش PC gaming، غادي يقول لك وغالي وخاصني كدا وغالي وكدا ومنا ومن اليوم لهيه. الاخوان اللي عندهم، بالنسبة اللي عندهم البيسيات في الدار، عندهم ال PC normal اللي هو هذا او لا PC portable، تقدروا يكون عندكم PC gaming بلا ما تشريو داك ال tour، ما عرفتش كيفاش يقولوا. المهم هذا ال PC gaming هذا ال tour هذا بلا ما يكون عندك. كيفاش ال plan؟ انا غادي نوريكم. انا عندي الاتواش هنايا، غادي نقول لكم داكشي كامل كيفاش طلع وشحال كينقام. غادي نقام لكم ثمن اللي مناسب ورخيص بزاف. انا غادي نبارطاجيه معكم. غير شنو هو المشكل اللي عندي؟ انا ما عنديش البيرو، دايرو غير فوق واحد الطابله هي شكلها على شكل بيرو، حيت عندي واحد البيرو في البيت اشنو هو قصير، رجليه ما كيدخلوش لداخل. غادي نوريكم كيفاش يكون عندكم PC gaming ويكون مجهد وزويون وبالالوان وداك الشيء بثمن اللي هو بسيط، يعني يقدر اي واحد يديرو. خليكم مع الفيديو. هانتوما الاخوان، انا غادي نبارطاجي معكم داكشي كما هو باش كما قلت لكم انا كنهضر مع الناس اللي عندها ال PC تاع الصندوق العادي واللي عندهم ال PC portable. يقدر يكون عندكم PC gaming هو تقدروا تحولوه، ماشي بالضروري كما قلت لكم تشريو داك ال tour اللي فيه الالوان. المهم نبداو على الفيديو. هنا كما كتشوفوا راه يبان لكم داكشي normal عادي، ولكن راه كي غادي نشعل هادشي هذا غادي يولي حاجة اخرى. اول حاجة غادي نبداو بها هو ال keyboard. ال keyboard انا غادي نقول لكم شحال نقام لي. هذا keyboard gaming فيه الالوان، كيبدل الالوان ديالو. هو هذا الاخوان، هو هذا الماركة Blackfire gaming PC، هو هذا. هانتوما الاخوان شحال نوريكم شحال نقام لي، 17.95. وكاينين شي وحدين اللي كيديروا حتى 12 اورو، يعني 120 درهم. هذا نقام لي 180 درهم اللي هو هذا. من بعد فاش وعنده هاد les boutons هادو تقدروا تبدلوهم. انا نحاول نشعل الفلاش باش داكشي يبان لكم مزيان. دابا هاد البوطونات الاخوان كتقدروا تبدلوهم، ديرهم على شكل الوان، تقدروا ديرهم على شكل مثلا المترايه، طوموبيل، اللي بغيتو. هادو راه كيتكلعوا بحال هكا بسهولة. ها هما هادو كتقدروا تلقاهم في الانترنت كتشريوهم. مهم هذا هو ال clavier كما قلت لكم الاخوان بثمن جد جد مناسب. ها هو شحال نقام لي. انا شريتهم كاع داك النهار ولكن غير ما بارطاجيتش معكم الفيديو. واه نزيدكم، هذا راه qualité، هذا راه ديال الالومنيوم، ديال الالومنيوم وثقيل كيوزن، هذا زوين. ثاني حاجة غادي ندوزو la souris اللي هي هذه، هي كما كتشوفوها ديال ال gaming، فيها ثلاثة تاع les boutons هنا في الجنب، هذا في الوسط تاع اللي كيبدل الالوان. هي كما كتشوفوا هي هذه الاخوان، نقامت لي ب10 اورو. هانتوما كما كتشوفوا ها هو mouse gaming، gaming mouse، ولا كتحلوها من هناك باش كتقدروا تشوفوها. انا نبارطاجي معكم هاد الاخوان. هانتوما الحوايج اللي فيها بالنسبة للناس اللي كتفهم في هاد الشيء. هانتوما صافي، هذا كما قلنا نقام ب 180 درهم، هذه نقامت ب 100 درهم. من بعد نوريها لكم. هذه الالفومبريه الطابيه اللي كتجي فيها la souris، كاينه العادية وكاينه اللي كيجي فيها الضوء. انا هذه كانت déjà عندي. كاين اللي فيها الضوء هنا في الجناب، كيبقى واحد الضوء كيبقى كيتمشى في الالوان، في الاشكال، بحال قوس قزح، في الاحمر، في الاصفر. المهم ما علينا، هذه تقدروا تشريوها، تقدروا ما تشريوهاش، ديروا غير العادية كما انا داير غير العادية. ثالث حاجة غادي ندوزو les baffes. هاد les baffes ماركة معروفة، Mars Gaming، قلبوا عليها في الانترنت راه غتعرفوا هاد الماركة تاع Mars Gaming. ها هما جوج هادو قاموا لي، ديتهم bonne occasion في واحد المحل كيبيعوهم بحال جداد، ديتهم ب6 اورو اللي هي 60 درهم مغربية، لا غلا على مسكين. ال moniteur كان عندي هنا واحد ال moniteur، واحد l'écran، ديتو بعتو وجبت هذا في بلاصتو. هذا نقام لي هو تبارك الله نقام لي رخيص، الماركة Acer كما كتشوفوا، او كما كتشوفوا زويون ورقيوق من اللور. هذا دابا واحد شوية نشرح لكم شنو هو هذا ال moniteur. هذا نقام لي ب 40 اورو، 400 درهم مغربيه، ولكن هذا ما شريتوش. كما قلت لكم كانت عندي déjà واحد l'écran، غير هذيك ما كانتش كتعجبني تاع سوني وبدلتها بهذا. عنده ربعه تاع الرجيلات واقف عليهم، كيعواج هاك هاك اللي بغيت، داكشي زويون. هنا اللور معلق له هادو، يقول لك شي وحدين شنو هما. هذا غير LED ملصقو اللور باش كيضرب في الحيط. هانتوما كما كتشوفوا فيه ال RGB، في هذا مبقيتش عاقل سميتو، هذا ال HDMI، وهنايا هذا باش كيتشعل. صافي، دابا غادي ندوزو لل PC ديالي. ال PC portable هو هذا الاخوان. كي ال PC portable ما كاينش علاش غادي نقول لكم الماركة وشنو والنمره وداك الشيء. هو ال PC portable جايب له كابلي ديال ال RGB، ضربوا له من هنا نفوتو في التلفازه هنايا. une fois كيتشعل ال PC كيتشعل معاه l'écran دقه واحده. هانتوما كما كتشوفوا هنا ملصق له هاد ال keyboard هذا، الماوس حتى هي ملصقه، هاد الزوج هادو ديال البيفان، اوك الكابلي ديال الماوس فين مركبو. صافي، ال LED هذا هو الضو ديالو، غادي نحاول نركبو لكم دابا، بقاو معايا. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا غادي غير une fois نبرونشي غادي تشعل الضو، ها هو تشعل مزيان. هانتوما شفتوه كيفاش دار تشعل، هانتوما الاخوان ها، وكيعطي واحد المنظر هنا. دابا حنا شاعلين الضو، بالنسبة لي طفينا الضو غادي يبان، وتا داك الضو اللي راه من هنا راه مديرونجي واحد شوية، ولكن هكا راه كيبان المنظر، حيت راني شاعل الضو تاع الصالون زائد الفلاش اللي راني شاعلو راه منقص شوية ال quantité ديال الضو ال rose. من ما كيكونوش الضواو كلشي كيولي في ال rose غامق. هانتوما كما كتشوفوا غادي نوطاو هنا، ها هو ال PC شعل، ها هي la souris ديالنا غادي تشعل. نركبوا la souris، حيت la souris عندها واحد ال système واخا كيطفى ال PC كتبقى شاعله باش كتخلي دوك الالوان ديالها. ها هي، نحيدو هادو من هنا باش نشرح لكم، خليهم جانبا. ها هي la souris كما كتشوفوا، ها هو ال keyboard ديالنا، ها هو. نحاول نقلع الفلاش باش داكشي يبان لكم مزيان مزيان الاخوان. ها نتوما la souris ها هي كتبدل الالوان كل مرة. شفتوها ال PC ها هو كما كتشوفوه، ها هو هنا عنده ال système باش كيتنطفى الا بغيت تخليه مطفي، هنا الا بغيت تشعلو تخليه. بالنسبة لهاد ال keyboard هذا Blackfire عنده واحد ال système اخر، كتوطاو على هادي وتوطاو على ال FN. صافي ال PC كيبقى ال keyboard كيبقى يتنطفى ويتشعل، كيعطي واحد الديكور اللي هو زوين. غنحلو ال PC ديالنا، هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما الاخوان هنا. صافي هنا في كنمونطي لكم، هنا في كندير الا كانت شي حاجة تاع ال gaming، هنا الا كانت شي حاجة ديال الخدمة، هنا الاخوان كندير داكشي كامل. غادي نحاول نطفي واحد الضو اللي من مورايا هذا، وغندير لكم واحد ال cinématique غتكون خطيرة. شوفوا الحوايج كيفاش كيبانوا هنا، الدار كتبان في ال rose. المهم بقاو معايا مع ال cinématique. واحد ال plan الاخوان نشرح لكم في الساعة. بالنسبة للناس اللي كدير ال gaming او اللي كدير les vlogs ولا شي حاجة، من الاحسن يكون ال PC ديالكم يكون ال disque dur او la RAM ديالو تكون شوية طالعه، باش ما يبقاش داكشي كيتقال لكم كيتبلوك لكم. حيت الا كانت عندكم مثلا la RAM ضعيفة وال disque dur ضعيف، automatiquement غادي كتدخلوا لشي application ديال المونتاج، غادي تجيو غتبغيو تمونطيو، شنو غادي يصرى؟ غادي تبقى l'application كتقال لكم، ويقدر كاع داكشي العناء اللي ضربتوه شحال نتوما كتمونطيو يتحيد لكم. l'application كتبلوكا، شنو كيصرى لها؟ كتنقلع. صافي الا تحيدت لك كيمشي لك كلشي à zéro. من الاحسن لا عندكم disque dur عيان حاولوا تبدلوه لشي واحد اللي ما احسن، على الاقل بعدا يكون غير 300 جيجا للفوق، و الا كان SSD محسن. باش واخا كيعمر ما كيتقالش. و la RAM من الاحسن تكون ب6 للفوق، تكون عندك 6 8 12 16، المهم شحال ما كانت عندك اكثر مزيانه. بحال بالنسبة لي انا هنايا عندي 8 جيجا خدامه فيه مزيان الصراحه، ال PC خفيف الطيارة الحمد لله وصافي. بالنسبة les RAM ما غاديش تقدروا تلقاهم غاليين، بحال مثلا 4 جيجا تقدر تنقام لك بواحد 200 درهم بحال هكا، على حساب كل واحد في مدينته شحال. المهم تكون عندكم غير la RAM وال disque dur يكون شوية طالع. وهانتوما شفتوا الحوايج تاع ال gaming ما نقاموش غاليين، ال moniteur مقيوم ب 40 اورو، ال keyboard مقيوم ب 180 اورو، الماوس مقيومة ب 10 اورو. حيت تقدر بعد المرات تقدر تلقى الماوس نتوما في المغرب، بحال مثلا في المغرب كتقدر تشطر، هنا ما تقدرش تشطر. الا مثلا هاد الماوس هادي هنا دايرة 10 اورو، في المغرب غتبقى تثبتو على 100 درهم، غتقول له خليها لي ب 80 درهم، هادي تقدر تديها. المهم ها هي الماوس كما قلنا. واللي الطابوس هاد البيفان هادو راكم شفتوهم مقاموا لي ب 6 اورو، ال ticket ديالهم هامل، لو كان عندي ال ticket ديالهم نقدر نوريهم لكم. هادشي كان عندي شحال هذا كنت شاريه، غير ما بارطاجيتوش هنا معكم في اليوتيوب وصافي. هانتوما كيولي عندكم PC gaming بوالو، يعني في بلاصة ما غادي ينقام لك انت PC gaming بواحد 1.5 مليون ولا 1.8 مليون، به ب l'écran به ب keyboard بهادي، وزائد انك خصك تبقى تشري له ال matériel ديالو لداخل. ها هو هكا ما واصلش تا ها هو هادشي هذا ما واصلش الاخوان هنايا تا 70 اورو، 700 درهم ما واصلهاش هنايا. نتمنى يكون الاخوان عجبكم الفيديو، اللي عجبو الفيديو ما تنساوش like و commentaire، واللي ما مشتركش ينضم للعائلة ديالنا. مازال ان شاء الله من هنا لقدام غادي يكونوا des vlogs اللي هما زوينين، كنوعدكم يكونوا des vlogs زوينين. واللي باغي شي حاجة ولا خاصته شي معلومة ولا خاصته شي حاجة خليوها لي في les commentaires اولا في الانستغرام ديالي، هو داير هنا واحد الانستغرام دايرو خصيصا لليوتيوب. بالنسبة للناس اللي باغا تواصل معايا، باغا شي معلومة ولا خاصتها شي حاجة، مرحبا والف مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا في اي وقت. خليو لي غير les messages ديالكم في الانستغرام وغادي نجاوب اي واحد خاصته شي حاجة وصافي. هذا ما كان في الفيديو، نتمنى يكون عجبكم هذا الشرح هذا البسيط، وان شاء الله مع من هنا لقدام غادي نبديو ندير شي فيديوهات اللي غادي يكونوا زويونين في المستوى اللي يرضيوكم ويعجبوكم. غير ما تنساوش تسيبورتو خوكم باش ان شاء الله نوصلوا كاملين. خصكم القناة تدفعوا بها لقدام الاخوان، حيت كنشوف هاد الايامات القناة راه شوية طايحة، ما راهش هي هذيك. نتمنى الاخوان الا كنت انا عزيز عليكم والناس اللي داخلين كتفرج في هاد الفيديو هذا ما تبخلوش عليه بواحد ال like و commentaire وبارطاجيوها مع الناس وعطوا الناس باش يشتركوا، مرحبا بهم علاش لا، باش نكبروا العائلة وصافي. هذا ما كان في الفيديو الاخوان، تهلاو ليا في راسكم، راكم كاملين عزاز، يلا تهلاو ليا في راسكم، peace and love.